هنا يقول لك محاولة سي جي في قتل بيج سموك باءت بالفشل. انا اقول لك شلون، تعال شوف وياي، شوف وياي. سي جي وبيج سموك قال له خلينا نتسابق على هذا الجسر بالبايسكلات، okay؟ فهم سابقوا بالبايسكلات، كانما هو يريد يقتله. ليش يقتل بيج سموك؟ لان بيج سموك اعتبره لان عرف بيج سموك انه هو خائن يشتغل ضد عصابة جروف ستريت، تمام؟ اللي هم لونهم اخضر، تمام؟ يعني هي قصة باللعبة وكذا، حلو. فهو حاليا جاي يسابقون على جسر، فايش راح يسوي؟ يريد سي جي يقتله بطريقة غير مباشره، ما يحس به بيج سموك، اللي هو هذا اللي امامه بيج سموك السمين. فسي جي عبر منه على جسر بهاي الحافه، فبيج سموك طلع قبل بالدراجه مالته، فعبر له بالحافه ولحقه بالحافه او بالمكان اللي عبر بيه نفسه بيج سموك. نزل بسرعة جدا قويه، يريد يدعمه ويوقعه. وين؟ يوقعه بالماي. فمن دعمه، للاسف بيج سموك ما وقع بالماي، وقع صفح. فايش سوى؟ وقع صفح على جسر، فما مات بيج سموك. قلت لكم باءت بالفشل، يعني المحاولة مال سي جي باءت بالفشل، بس بالاخير قتله بوكسات وقتل بيج سموك بطريقة البوكسات وليس بالدعمه. هذا اللي صار ويانا بهذا الفيديو. انتظروني في فيديوهات اخرى.